البنات، جيسبر تكونوا كاع غايه. جيتكم اليوم افيك اون نوفيل فيديو. هاد لا فيديو راح تكون على الملابس الداخليه ولي نويزات اللي راح نديهم معايا في التخوسو. دونك راح نبداو التخوسو تاعي بلوتو لا لانجري تاعي ولي نويزات انا دايتهم في هاد لا فاليز الصغيره لما فيها كاع لا لانجري تاعي. راح نحلها معاكم. فوالا ما تشوفوا فيها دو كوتي راهم معمرين كامل. فوالا قبل ما نحلها راح نوريلكم شكاين في لي بوش. بون راني دايره لي شوسيت و لي سوكيت. فوالا راني دايره هادو لي سوكيت بور لي باسكيت، دايره لي بافان. دوزيام كوتي تاني دايره لا ميم شوز لي با هادوك لي با كولوت عندي في النوار وفي البيج. فوالا راح نحلو لا فاليز دركا. هنايا دايره لي شوسيت تاع المشطه، دايه كاع لو ميم موديل، دايه في الغوز. هادو خلصتهم البنات، خلصتهم 7000. دايه في الغوز، في النوار، الموف وفي الفيغ. فوالا هذا لو كوتي. دوزيام كوتي ثاني دايره فيه كان هنايا القاشر. فوالا هادو القاشر السامبل هادوك، دايه في النوار وفي البلون. بون راح نفوتو دروك تو سكي سو فيتمون دو بياس وكاع. ما راحش نوريلكم تو طون ديتاي، بصح نعطيكم هكا اون ايدي مع لي بري تاني. عندي هاد الموديل هاد لا كولور وفي البلون. هذا وحده ما عندهمش لو با تاعهم. عندي هاد الموديل تاني في الفيولي. هذا خلصته نورمالمون خلصته 75000. عندي هذا في الموتارد خلصته 85000. عندي هذا في الغوج خلصته 75000. عندي هذا تاني خلصته 75000. vous allez remarquer بلي لي دو بياس تاعي كاع شيتهم على لو ميم ماغازان اللي هو عواد لانجري. البنات اللي يسكنوا في مستغاليم عواد لانجري تاع ماغازان دبي اللي جاي في لا رue de ليون. لقاو عنده كاع لي دو بياس، كل خطره يجيب موديل هكا جديد شباب للعرايس. لقاو عنده بزاف لي موديل. عندي تاني هذا في البلون. فوالا لو بري تاع هذا 120000. عندي هذا في فيولي فونسي، هذا لو بري تاعو 75000 راني عاقله عليه. عندي هذا في الغوز بودري، هذا تاني لو بري تاعو 75000. فوالا راح نروح دوزيام كوتي تاني كاين لي دو بياس. بون عندي هذا اون سول بياس دو موديل، هادو ماما جابتهم لي. كاين هذا في النوار، هذا الموديل هذا خلصته 85000. عندي هذا في النوار كيما البلون هو نوار، خلطته ثاني 120000. عندي هذا في البلو دو بياس، هذا خلصته 75. عندي هذا في البلو نوي ولا لي بروتيل تاعه جايين في الفلويو تاني شباب بزاف. هذا الموديل خلصته 75000 توجور عند عواد لانجري. وعندي هذا لو سوتيان جاي بلو نوي، وانا ماريت مع هاد لا كولوت.
جاي كيما هيك. وهنا عندي البنات ما تنساوش تدو معاكم لي كيلوط هكا انديفيدويل اون كوتون بيان سور، تدوهم معاكم تسحقوهم، ما حش تو لي جور تلبسي دونتيل ولا تو لي جور تلبسي ساتان ولا داكوغ. بور لي نويزات انا مانيش دايه بزاف لي نويزات، ودايه مانيش دايه هذوك لي موديل تاع شتي باني تاع ساتان ولا، باسكو ما نبغيش ما نبغيش هاد الخناتش بزاف. دونك ديت حاجه في السامبل، ديت هذا بور لو بروميير جور راكم عارفين في البلون، جاي كيما هكا من تحت تتبلع من تحت. هذا ماشي تاش هنايا، هذا ماما جابتهولي. بصح تلقاوه البنات عند لي باج اللي يبيعوا اون لين اللي يجيبوا من اسبانيا وفرنسا، يجيبوا صوالح تاع بريمارك، تلقاو عندهم هذا الموديل يحطوه بزاف. عندي هذا البروميير موديل تاع نويزات جاي كيما هاك في النوار، هذه خلصتها 200 ميل على وحده، شريتها على وحده في فيسبوك. هذا تاني دوزيام موديل، هذا تاني تاع بريمارك ماما جابتهولي. كاين هذا الموديل خلصته رخيص غير 80 ميل، شريته على بلوتو 120 ميل، شريته على عواد لانجري. فوالا عندي هذه تاني التيشو تاعها جاي شويه اون كوتون، تاني شريتها على عواد. وعندي هذه اون كوتون تاع تو لي جور بلو نوي ا فلور. هادو هما لي نويزات اللي ديتهم البنات، ما بغيتش نكتر بزاف. بوغ لي كيمونو عندي هذا في النوار، فوالا بالحزام تاعو جاي كاع في النوار سامبل. عندي هذا ما سيغ رسلتهولي، هاد خو تاع بريمارك جاي كيما هاك، وهنايا جاي بالدونتيل، ومن تحت تاني جاي بالدونتيل. فوالا موديل كي داير. الدغني كيمونو هذا تاع بريمارك تاني. البنات قلت لكم هادو تاع بريمارك تلقاوهم عند لي باج اللي يبيعوا اون لين. فوالا هذا كولور تاعو في الباج، وهنا جاي فيه ديتاي هكا في السامبل. هادو هما اللي ديتهم البنات معايا، ما بغيتش نكتر بزاف باسكو راكم عارفين حنا نبغوا نبدلوا، نبغوا نشرو دائما الجديد. دونك ما بغيتش نكتر. في البلون ما ديتش واحد في البلون باسكو ما لقيتش لا بون كاليتي هنايا، ومام قاعده تلقاهم غاليين بزاف راكم عارفين. البنات نصيحه برك بوغ لا لانجري كل وحده تدي كيما تبغي، زعما فو نيتو با اوبليجي تدو كيما انا ديت. بون انا ما ديتش بزاف وما ديتش قليل تاني، ديروا حسابكم نتوما حساب 10 حتى ل 12 هكا. vous pouvez changer sachant que هادو par exemple les culottes هادو en dentelle ولا ما راحش تلبسوهم tous les jours داكوغ. دونك فوالا كل وحده على حساب مقدورها. فوالا البنات نتمنى لكم من هنا. فوالا لي في سيتي بور سيت فواسي. جيسبر هاد لا فيديو تكون عجبتكم. الا عندكم كاش اقتراحات دوطخ فيديو خلوا لي التعليقات تاعكم هكا باش نعرف اش راكم باغيين كون فيديو. جو لاس لي في تهلاو في رواحكم. سلامه.